بسم الله الرحمن الرحيم. هذه الحلقة ديال اليوم غتكون فيها بعض المنوعات، وغادي نبدا أول منوعة أو أول فقرة في هذه الحلقة هذه إن شاء الله ديال اليوم بهذا الفيديو هذا اللي كان دار ضجة. نسمعوا له ومن بعد نرجعوا نهضروا عليه إن شاء الله. Quand même d'avoir des chiffres suffisamment importants pour avoir une valeur statistique. Si je peux être provocateur, est-ce qu'on ne devrait pas faire cette étude en Afrique où il n'y a pas de masque, pas de traitement, pas de réanimation, un peu comme c'est fait d'ailleurs pour certaines études dans le sida, où chez les prostituées, on essaye des choses parce qu'on sait elles sont hautement exposées et elles se protègent pas. Qu'est-ce que vous en pensez ? Alors vous avez raison, et d'ailleurs on est en train de réfléchir en parallèle à une étude en Afrique justement pour faire ce même type d'approche avec le BCG à place. فكما سمعنا انا اول حاجه بعدا نوضح الموقف ديالي من هذا الفيديو هذا. ففي التحليل ديالي لهذا الفيديو ما غندافع على لا فرنسا، ما غندافع على طبيب، ما غادي ندافع على الاراء اللي هي متجدده، ولكن غادي ندير القراءه الخاصه ديالي. فهذا الطبيب قال الحقيقه، يعني خصنا نشدوه من المنظور الحقيقي ديال الكلام ديالو. فافريقيا هي فعلا مرتع للتجارب لدول العالم كامل، ماشي غير فرنسا. علاش هو قال افريقيا؟ لان قال ان ما محمياش، يعني كاين ارض خصبه لهذه التجارب هذه. فراه ما يمكنش انها دار مثلا في دول متقدمه للناس حامي ريوسهم كياخذوا يعني كيديروا يعني عندهم معدات طبيه كياخذوا يعني الادويه وهذا. وبالتالي هذه التجربه هذه فافريقيا، وهو كيقصد اش من افريقيا بطبيعه الحال، ما كيقصدش المغرب، ما كيقصدش الدول اللي هي متقدمه شيئا في افريقيا. فهو كيقصد يعني المناطق الافريقيه اللي ما فيهاش الحمايه، فيها المجاعه، فيها بزاف ديال الحوايج. هنا ما كيستغلوش هما الضعف ديال هذه الدول هذه، ولكن كيقولوا ودي راه هذيك البوبيلاسيون، هذيك الساكنه هذوك لانهم ما محميينش، فلا درنا تجربه غتبان يعني بحال واحد الارض خصبه. فاللي غادي الدرس اللي غادي نخرج انا من هذا الفيديو هذا، فهذا الطبيب لا يلام، لانه حقيقه اللي خاصو يتلام هو السياسي الافريقي اللي تواطأ مع فرنسا وغير فرنسا باش يخليو الارض ديالو ارض خصبه للتجارب. لانه هذاك السياسي الافريقي ما خدمش، ما نماش البلاد ديالو، ما قراش الشعب ديالو، ما استغلش الخيرات اللي عنده في البلاد ديالو باش يحط يعني دولة إفريقية في مصاف الدول المتقدمة. فللأسف أن بزاف ديال القراءات اللي دارت لهذا الفيديو شافوا غير الطبيب اش قال، ولكن ما شافوش اش مورا الكلام ديالو. فلا يلام الطبيب أكثر ما يلام السياسي. وما غاديش نطول في هذه الهضره هذه لان الاراء مختلفه، لكن انا قدمت غير القراءه ديالي. فبالاضافه لهذا الشيء اللي قال الطبيب، فان من غير هاد اللقاح اللي كيسموه هما البي سي جي، انه غادي يديروا فيه التجارب. كيديروا التجارب دائما قبل ما كيتبناو شي دواء يعني رسميا. والخير دليل على ذلك الكلوروكوين اللي دار في يعني فوا فرنسا قالت غادي ناخذوا هذا باش نديروا الكوفيد 19، كلشي بدا كيصفقوا منهم المغرب، نيت بدا كيصفق وبدا كيقول فوالا وي راه مادام ان فرنسا غتجربوا غتخدموا ان انا نديروا المرضى ديالي. فكيبقى دائما اي دواء فهو كيكون للتجارب في الغرب، لانهم كيحترموا المواطنين ديالهم وكيحترموا حقوق الانسان. فكتكون التجربه كتكون عن طواعيه، كتلقى ديزانونس يعني اعلانات كيقولوا لك شي اللي بغى يجرب يدخل معنا في التجارب ديال الادويه غادي نعطيوه، يعني غنخلصوه، راه تقدر توصل حتى 3000 دولار في الشهر. يعني انت كتمشي بمحض الاراده ديالك كيجربوا فيك واحد الدواء وكيخلصوك، يعني بالمحض الاراده ديالك، ماشي كيقولبوك ما كيطعنوكش. ولكن في افريقيا للاسف الشديد فبتواطؤ مع الحكومات كيجي هذاك الدواء وكيتجرب، ملي كيعطي المفعول ديالو راه كي يعني كيدار رسمي، ما عطاش المفعول ديالو راه كيلغيه بطبيعه الحال. وشحال من ديال الادويه تسحبات منا في المغرب بالضبط، يعني في الصيدليات في المغرب يعني سحبوا بزاف ديال الادويه اللي هي فرنسيه، لان من بعد عاد اكتشفوا ان عندها مضاعفات خطيره. فغادي ندوز المنوعه الثانيه لان هذه ما بغيتش تاخذ ليا اكثر من الوقت اللي بغيت نخصص لها. فالمنوعه الثانيه فهي تخص طبيعه الحال اخبار الكوفيد ليوم اليوم 6 ابريل. فالحالات يعني هنا عندنا كندا عندنا عدد الوفيات 1.8
2.8 كما كتشوفوا. يعني كل 100 كيموت فيها 1.8، يعني جوج الناس تقريبا كيموتوا في كل 100. عندنا في امريكان عندنا 2.9 اللي كيموتوا، اسبانيا 9.6 اللي كيموتوا، ايطاليا 12.3، وفرنسا 11.4. هادو علاش درناهم، علاش انا حطيت هاد الاحصائيات ديال اليوم باش نقارنهم طبيعه الحال مع اشنو عندنا مثلا حنا في المغرب. فندوز نشوف اش عندنا حنا في المغرب. ففي المغرب اليوم عندنا الحالات 1113، الوفيات عندنا فيها 76. اذا 76 الا شدنا درنا عمليه حسابيه غادي نعطيو ان 6.3. فإلا رجعنا كما قلنا لهاد النسب هذه فغنلقاو المغرب جا في الوسط، يعني ماشي ما هو من الدول اللي عندها نسبه ديال الوفيات قليله، وماشي من الدول اللي عندها النسبه كبيره. لكن ما يثير الانتباه هو ان حنا تقريبا النص ديال الوفيات اللي كتموت في الايطالي، يعني في ايطاليا عندنا 12.3 والمغرب عندنا 6.8. فالنسبه عاليه نوعا ما الى قرناها مثلا مع نسبه الوفيات اللي كاينه في كندا ونسبه الوفيات اللي كاينه في امريكا. فطبيعه الحال ان ما غنلوموش الاطقم الطبيه لانهم قايمين بالواجب ديالهم يعني كما يجب ودايرين المجهودات كبيره، ولكن للاسف هناك يعني عدد الاصابات فما كيديروش الاطباء. فالوفيات راه وفيات ما نحدوش الاسباب شنو هي بالضبط، لكن ما يثير انتباه هو هاد الصوره هذه اللي غادي نخليكم تشوفوها دابا باش نناقشوها حتى هي. فهاد الصوره هذه من سوق شعبي اليوم في الدار البيضاء اليوم 6 ابريل. فلاحظوا شحال ديال التكدس ديال الناس. شوف الناس كيفاش مجمعين هذا بعضياتهم. فكان غير مصاب واحد راه كلشي غادي يتصاب. هاد الناس هادو كيقيسوا بيديهم الخضره، كيجي واحد اخر يهزها. الناس ما دايرينش احتياطات. يعني شوفوا هاد فينا هو التنظيم، فينا هو الحجر الصحي في هاد الصوره. هاد الصوره تلخص اش من نوع ديال الناس اللي عندنا، اش من نوع نظامنا التعليمي اللي عطاق سنوات هذه. فبالتالي فما نلوموش الاطباء اكثر ما نلومو البوبيلاسيون، الشعب اللي كيتحمل المسؤوليه في هذا الشيء اللي واقع. فالتنظيم ما يتسناوش الدوله دير لهم كل شيء، ما تسناش ان الدوله دير لك خطوطه كل واحد يوقف على واحد الخط وبعيد على الاخر بمترو. فين هي المسافه الاجتماعيه، قضيه السوشيال ديستانسين فين كاينه؟ ولا في المغرب كيسميوها مسافه الامان. شكون دايرها هنا في هذه الصوره هذه؟ فانا احمل المسؤوليه في هذا الارتفاع يعني المصابين في حاله بسبب الكوفيد 19. فهي كيتحمل القسط الاوفر منها طبيعه الحال عدم التزام طبقه ولا شريحه كبيره من المجتمع من ما ملتزمينش بالحجر الصحي للاسف، وكيبان لهم انهم كيستغلوا اي فرصه تاح لهم باش يجمعوا باش يعيشوا الحياه ديالهم عاديه. فهاد الصوره اللي ديال اليوم فهي الحياه عاديه جدا، كأن المغرب ما فيهش ولا حاله تذكر. فما غاديش نطول للاسف انها يدمي القلب. ولكن اتوجه برسالة مره اخرى رئيس الحكومه والحكومه عامه والمتدخلين السياسيين. فلازم يعني ان يتخذوا اجراءات اكثر صرامه. رقم 2 انه لازم انكم تخاطبوا الشعب، تعلموا الشعب بان 20 افريل ما كافيش، لان بقى عندكم 2 سيمان اللي مازال على نهايه الحجر الصحي. فالحالات غدا كتزاد، وبالتالي فخرجوا قولوا للشعب، قول لهم راه ممكن انها تمدد فتره ديال الحجر الصحي، على الاقل الناس يكونوا مستعدين نفسيا لهذا الامر هذا. ما تغفلوهمش بهذا القرار الى اخر لحظه. ثاني امر هو انه لازم انكم تخرجوا بقرار الغاء او تاجيل الامتحانات الى تاريخ يعني بتاتر اليوليوز ولا نص يوليوز ولا هذا، لانه هذا عام استثنائي. فغادي نحبس هنا وغادي ندوز الخبر الصاعقه، الخبر الغير صار. للاسف كنحاول نقلب على الايجابيات باش ننشرها وباش نشاركها مع الاصدقاء ديالي المتتبعين، لكن للاسف انك كطيح غير فيما هو سلبي، وبزاف ديال الحوايج اللي كتدمر الانسان وكتخلي ان الواحد يعني كيقول الى اين يتجه المغرب بواحد طبقه، واحد شريحه اجتماعيه اللي ما كتدير ولا اهتمام الاوامر الصحيه اللي كتعطيها الدوله
نتمنى من الله سبحانه وتعالى انه يعني يوجه هاد الناس ولا يساعد هاد الناس انهم يفهموا الميساج ويديروا الوقايه الكافيه. فالصاعقه هي هذه اللي غادي تشوفوا انتم في الصوره. للاسف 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 الامر سيكون خطير جدا، لان ها انتم كتشوفوا في الصوره هذه تايجر ان نيويورك سيتي زو تيست بوزيتيف فور كورونا فيروس. سافودير هادشي اش كيعني ان الكورونا نجح في انه ينتقل من البشر للحيوان، وهذا هو الامر الخطير. فتصوروا ان الحيوانات تصاب، وتصوروا ان الله يحفظ بلادنا طبيعه الحال، تصوروا ان هاد المصابين هادو دوزوا العدوى للحيوانات اللي معاهم، المشاش، الكلاب، ولا جو سي با، يعني كاع الحيوانات اللي كاينه. فبالتالي فالحيوانات ما يمكنش توقفها ودير لها تيست وتشوفها واش فيها الكورونا ولا ما فيهاش، لكن غادي هذيك الحيوانات غادي تعادي الناس، وبالتالي سيصعب القضاء تماما على هذه الجائحة هذه. فغادي نختم الحلقة بتوجيه ديالي رسالة للشعب المغربي عموما والمغاربة، لأن عندنا فيهم أصدقاء والأحباب والمتتبعين يعني وعندنا الخوت فيهم، عندنا فيهم كل شيء. فمزيدا من الحيطة والحذر، فمزيدا من الحيطة والحذر، لأن الأمر راه ماشي هين للدرجه اللي كتصوروا نتوما. ما دائما كتقول الانسان وما عنده ما يوقع. فهناك عواقب اقتصاديه وخيمه غادا تجي طبيعه الحال على دول العالم كامله، ومن بينها المغرب. نطلبوا من الله يرحم الناس اللي ماتوا، والله يشوف من حال الناس المصابين. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.